قد ايه بيعني لك هاللي صار، وقد ايه مبسوط انت انه كنت يمكن من اخر من غنوا لصباح بحضوره؟ يعني بدي اشكر الام تي في انه اختارتني بهالوقت وكنت معك. كنا عم نودع الصبوحه، كنا عم نحتفل وعم نكرم صباح، كنا وكانت مبسوطه وسعيده وفتنا عدنا معها. فانا بعتبر نفسي انه كنت محظوظ اني ودعت الصبوحه عن قريب. واليوم بدي اقول شغله ما فيني اقول الا صباح الخير. صباح دائما على كل لسان، كل ما مصحى الصبح نقول صباح الخير، بصبحكم بالخير. واليوم مثل ما عم شوف انا عم بحاول اني احزن ريما، ما عم بقدر، عم بضحك. انا شايف في عرس في فرح اليوم، وداع صباح حتى في فرح، لانه هي ميزه صباح كانت دائما رغم مثل ما قال معالي هيك على جرس الكنيسه، رغم وجعها دائما كان على المسرح تضحك ومع الناس وتعطي. انا بعتبرها معلمتي صباح، معلمتي الحقيقه. وبطلب من كل المطربات يتعلموا من صباح. صباح علمتنا كيف نكون كبار، كيف نكون اوفياء لوطننا، كيف نكون اوفياء لاصحابنا ما نكبر عليهم. علمتنا التواضع والحب والتسامح. الله يرحم صباح، بلا رحلتي لكن بعدك وحدلي شمس الشموس بقلوبنا وبصوتنا وبفننا.